السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم مشترياتي من اكسيون. غادي نشارك معكم الرخاء والرباخه اللي في اكسيون. صراحة سعداتهم بهاد المكازه هادي، كل شيء رخيص ابتداء من اورو وحتى نص اورو تقدر تقدى بها. غادي نشارك معكم الاثمنه كلها، كل حاجة غادي تشوفوها بالثمن ديالها. وحد حتى هاد ال air fryer حتى هي غادي نشاركها معكم، وكذلك خديت واحد الاله ديال القهوة حتى هي غنشارك معكم الثمن ديالها. تبعوا الفيديو حتى الاخير، واللي اول مرة كيشوف القناة كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، ضغطوا على زر الجرس. هنا غنبدا معكم بهاد الاله هذه ديال الربيع وديال الثومه اللي جاتني عملية وصغيره وما كتاخذش l'espace في الكوزينة، دايرة تقريبا 7 اورو يعني 70 درهم. هاد الاله كتقطع لينا الربيع وكتقطع الثومه وكتخدم بهاد البوطونه وكتيليشارجا بالضو. هادشي هو باش عجبتني وخديتها، نجربها ان شاء الله ونرد عليكم. انا الصراحة جاتني عملية، وخصوصا ملي كتيليشارجا بالضو كتخدم غير بوطونه وحده. نتوما جاوبوني كي جاتكم والثمن ديالها كي جاكم في التعاليق. وهاد المكانات حتى هما لقيت عليهم واحد الضجة صراحة، فيهم الكبار وفيهم الصغار. هذه دايرة 2 اورو 48 تقريبا 25 درهم مغربية. المنظر ديالها زوين، كتحط في الكوزينة او لا في بيت النعاس. هاد المقله هذه كنت خديتها من اكسيون ديال فرنسا، وصراحة عام وهي عندي وما خدمتهاش، دايرة 6 اورو. واخا هضروا عليها في شي فيديوهات انها ما مزياناش، انا غادي نجربها معكم ان شاء الله. هذه مقلة على شكل مربع دايرة 10 اورو 100 درهم. بانت ليا ثقيلة، ان شاء الله نجربها حتى هي ونرد عليكم. هادو اللاطات ديال البيتزا كل وحده دايرة 4 اورو، واخا خفاف جاوني عمليا غادي يساعدوني في البيتزا. مثلا كنت دايرة البيتزا بزاف احسن من نبقى كل لاطه في شكل، انا قلت هادو احسن. المهم حتى هما ان شاء الله نجربهم، والثمن ديالهم 4 اورو. هذه صفايه ديال الخضرة، وهذه شبكة ديال ال dessert دايرة 3 اورو. اما الشبكة ديال الخضرة صراحة نسيت الثمن ديالها ما عقلتش. هادو ديال الحلويات ديال les cakes ديال les quiches 3 اورو الباكيه ديال السيليكون، حتى هما بانوا ليا مزيان. وكيكونوا تما الناس عرب مغاربة اللي تي يعاونوك على الاختيار، ملي كتبغي تاخدي شي حاجة كيقول لك هذه راه فايتين مجربينها غير خذوها. هاد الشبيكه هادو راهم معروفين حتى عندنا في المغرب، كل وحده دايرة اورو. كاين في الصفر، كاين في الفضي، وكاينين في الكحل، كلهم زوينين، الاشكال زوينين ديالهم، نقدروا نستعملوهم بحال هكا الوليدات. هاد البلاطو هذا كنت باغية شحال هذا، واخا كنت هنايا كنت غنشري في المغرب، لقيته هنايا داير 5 اورو 95 بحال 60 درهم. هذا ما عقلتش على الثمن ديالو الصراحة، غادي يكون شي 3 اورو ما متاكداش. ديال الخشب حتى هما زوينين، الخشب ديالهم زوين. هذه واحد البوشيطه انا في الحق خديتها على قبل باش نطوي فيها les foulards ديالي، وتقدروا تستعملوها في شي حاجة اخرى ديال الوليدات، مثلا نجمعوا فيها ادوات اولا شي حاجة. هاد ال moule ديال السيليكون الصراحة حتى هو ما قدرتش نعرف الثمن ديالو، نسيت على الثمن ديالو. هذاك البلاطو الكحل زوين، المنظر ديالو زوين، حتى هو داير 3 اورو 95 بحال 40 درهم. هاد المقوصه هادو الصراحة اللي رخاص بزاف، اورو 62 3 ديال المقوصه، صراحة جاوني رخاص بزاف وزوينين، خدمت بهم في الكوزينة مزيانين بزاف 100%. هادو السيربيتات ديال الكوزينة كبارين صراحة كبار، والثوب ديالهم خيط، وكينشفوا الماعن مزيان، كينشفوا حتى اليدين، عمليا زوينين عجبوني. حتى هما اورو 49 الوحدة، بحال 15 درهم الوحدة. هنا في المغرب دايرين تقريبا نفس الثمن، ولكن ماشي بحال هاد ال qualité هادي. عجبتني ال qualité، خصوصا هاد القويين عجبوني بزاف. اورو 49 جايبه 15 درهم مغربية، عجبوني. والمقوصه بزاف، مقوصه ماضيين وكل واحد بالقياس ديالو زوينين. هاد القلوعه هادو تا هما خديت منهم 6 اورو، صراحة باقي كاع ما حليتو، جاني زوين، قلبتو واحد كان محلول قلبتو زوين صحيح. وهادو من بين البرودويات اللي لقيت الناس بزاف كيهضروا عليهم تما، كيشاركوا معنا التجارب ديالهم. هذا ديال la machine à laver، وهاد الصابونه هادي ضروري تكون عندكم، راه غير اورو، زوينة للطبايع، اي طبعه ما كتحيدش من الحوايج. جربوا غير هاد الصابونه، كنت خديتها داك العام، خداتها ليا ma cousine في فرنسا، صراحة كنشكرها بزاف من هذا الفيديو. وحتى هاد البوماده هادي راه واعرة واعرة المفاصل، كتشافي الناس شافتهم بزاف من الام المفاصل، جربوها. الم المفاصل والم الظهر جربوها، راه غير طالعه ب 25 درهم مغربية، اورو 29، راه الناس قضات ليهم الغرض الصراحة. هاد الشيتا هادي اورو 11 يعني 240 ريال، 12 درهم ديال الماساج ديال الشعر، ومعاها وحده اخرى حتى هي ما عقلتش على الثمن ديالها، ولكن ماشي رطبه بزاف، هادي اللي فيها الخشبة ماشي شي حاجة اللي رطبه، هذيك مزيانه للماساج بعدا. وهذه فينوس حتى هو راه معروفة، دايرة 7 اورو، 6 اورو 49 يعني طالعه ل 7 اورو 70 درهم. هذه ما كاملاش اورو ديال الغسيل ديال المواعن. وهاد les pâtes هادو اورو، دايرين 200 وما كاملاش، راه نص كيلو، شي 200 غرام، اورو، ماشي شي حاجة اللي غاليه. وهاد الروايح هادو شكروهم لينا السيدات تما كانوا كيتقداو، وحده ب2 اورو 25، وحده ب3 اورو، جاية 30 درهم، 25 درهم. جربناهم زوينين، خصوصا هذيك الحمراء. وهاد ال marron هادي واحد السيدة قالت لي راه اللي الا درتها الناس كيسولوني في الخدمة وحنا ناخذوها. هادو رويحات كيداروا في ال sac، كتهزوهم في السويكات، دايرين غير اورو حتى هما. كاين انواع بزاف ديال الروايح الصراحه، كاين ما يتشرى تما، وابتداء من اورو، دائما كتلقاو اورو، اورو ونص، 2 اورو. هذه ريحه ديال الورد، مصور فيها الورد، اورو 89. ريحتها ما بيهاش، ماشي شي حاجة اللي زوينة بزاف، ولكن الاذواق تختلف كما تنقولوا، كل واحد والذوق ديالو. المهم راه الثمن ديالها مناسب، تعطيها cadeau ولا شي حاجه. هذه الملحة ديال الهيمالايا، حتى هنا بغينا نجربوها، صراحة ما عقلتش هي على الثمن ديالها. وهذا غير سيروم كيدار الوجه اولا اليدين اولا ضد البقع، 2 ديال الاورو. وهاد الاكسسوارات هادو حتى هما لقيناهم غير بحال هكايا البنات، 2 اورو، ماشي شي حاجة اللي غاليه. المهم حنا بغينا غير نجربوا هاد المنتوجات ديال اكسيون، شنو اللي كيصدق وشنو لا. هذه علاقة ديال التليفون، كيدار فيها التليفون وهي طويله، كيجي بحال ال sac، ولكن بالنسبة للناس ديال اوروبا، اما حنايا ما نقدروش نخدموا بهاد التويشيات هادو. هذه علاقة ديال التليفون حتى هي، اكسسواره كدار في التليفون. انا دابا دايرها كنهضر معكم ودايرها في تليفوني. وهذه حتى هي بحال ديال الطابليت اولا ديال التليفون، اللي كتحطوا عليها التليفون تكونوا في الكوزينة اولا في البيوت ديال الدراري اولا كل واحد فين كيستعملها. خشبه صحيحه دايرة 3 اورو، 30 درهم. هذه معروفه، راه كاينين في المغرب حتى هما يا الانواع والاشكال، كتحط على هذا الشكل. وهاد الليزيات هادو خدينا منهم الصراحة بزاف، بغينا نجربوهم، واخا راه باينين ماشي شي حاجة اللي غاليه، دايرين شي 7 اورو و95، شي 8 اورو ولا 80 درهم. فيهم الاشكال والانواع، كنجربوهم، كيضربوا ساعتهم وصافي. هادو تا هما مزيان les toilettes اعزكم الله، كيعطيو واحد الريحة زوينه، ولكن راه كيكملوا بالزربه. الا درتوهم بربعه نقصوا منهم واحد جوجات وخليو غير جوجات. المهم البوماده راه شاركتها معكم، الصابونه اللي قلت لكم ضروريه، راه الطبايع كتعطيهم دقه بطلة مخيرين، انا بالتجريب وراها معروفه. بالنسبة لهاد les masques هادو راه كلهم اورو، اورو ولا 0.89، كاين اللي ما كاملش اورو. كيرطبوا، فيهم فيتامينات، كيداروا للوجه ولا الفم ولا اليدين. كاين واحد ديال اليدين، هذا ديال الوجه حتى هو، كاين ديال اللي كيرطب اليدين. المهم شي حاجة اللي كان مرة مرة كنستعملوها وصافي، ونجربوا حتى حنايا اشنو اللي مزيان، اشنو اللي ما مزيانش. وبالنسبة اللي كياخذوا الناس من ال site، راه كاين اللي كيتقدى هادشي ديال اكسيون من les sites ديالهم. هذا راه ديال اليدين، كيتلبس بحال les gants. وهادو المشاور الساردين، هذه حبوب الشيا بغينا نجربوهم، اورو 11، جايبه 10 11 درهم. نجربوهم حتى هما واش بحال ديال المغرب. هذا كيبيض السنان بالفاخر، داير 2 اورو. المهم كلشي راه موجود في المغرب، ولكن حتى حنايا كنبغيو ملي كنمشيو لاوروبا كنبغيو نجربوا المنتوجات ديالهم. هادو ديال البنات اولا ديال السيدات، فوقيت البرد كيسخنوا، كيدفيو الرجلين. الثمن ديالهم 6 اورو، بحال جايبين 70 درهم مغربية اولا 60 درهم مغربيه. المهم نتمنى نكون فدتكم في شي حاجه. وبالنسبة لهادشي اللي خديت، راه كاين شي حاجة فيه اللي مزيانه وكاين شي حاجة اللي بين وبين، ماشي شي حاجة اللي زعما كاين صحيحه. المهم الثمن هو اللي كيشجعك باش تاخذ. هذه خديتها على قبل باش ندير فيها الزيوفه ديالي، وتقدروا لجميع الاستعمالات، فيها بزاف ما يدار. بالنسبة لهذا البريق هذا كيحافظ على الحرارة وكتقدروا ديروه حتى فوق البوطه، داير 6 اورو. الزجاج ديالو زوين وكتبقى فيه الحاجة سخونه، بحال شكل ترموس، والمنظر ديالو زوين. ال air fryer خديتها ماشي من هاد ال magasin ديال اكسيون، جاتني صراحة cadeau، كنشكر مولاها من هذا الفيديو الا سمع ليا حتى لدا، الا بقى معايا حتى لاخر الفيديو كنشكرو بزاف، غير cadeau. وهذه حتى هي غير cadeau، ولكن الثمن ديالهم تقريبا، هذه راه دايرة شي 200 اورو وال air fryer دايرة شي 80 اورو، المهم شي 800 درهم، وهذه راه شي 2000 درهم، هذا هو تقريبا. بالنسبة لهادو الاكسسوارات ديالها اللي كيكونوا معاها، هاد المعلقة الكبيرة هذه مصنوعة من البلاستيك، هي باش كنهزوا القهوة وكنديروها في هذيك الطاسه ديال ال inox، وعلى حساب نتوما بغيتو غير كاس اولا جوج كيسان. كلشي داكشي كيكون عندكم مكتوب في الكتوبه اللي كيعطيونا معاها، راه حتى حاجة ما كتلف. يعني اي حاجة راه كيضبطوها لك وكيعطوك معلومات عليها وكيعطوك طريقه الاستخدام. ايوا هذا هو الفيديو اللي وصل معايا حتى لهنا. ما ينساش ليا j'aime الفيديو وما ينساش ال partage. هادو هما الاكسسوارات كلهم صورتهم معكم، وحتى البلاصة ديال الماء، ومن الاحسن الماء يكون ماء معدني اللي كيتباع في القراعي، هذه هي البلاصة اللي كيدار فيها الماء. نتمنى يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا ولو القليل، وشاركت معكم حتى انايا المنتوجات ديال اكسيون. عطيوني حتى نتوما الراي ديالكم في التعاليق، ولا فيديو.